نهاركم زين حبابي الزينين، كي عشيتو، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله راكم كاع بخير وهانيين وفرحانين. كي راكم دايرين مع الصحه؟ كي راهي دايرة خيتي وكي راهي حبيبتي؟ ولا ما راكيش فرحانه، اليوم نفرحك، اليوم ندخلك السعاده، اليوم ندخلك الضحكة والفرحه. يا حبيبتي، déjà بعدا كي قال لك تعمري الكريشه بدو الخبيزات راكي رايحة تنوضي تزغرتي. شوفوا، جبت لكم خبيزات معمرين بستي تاع محاجب، وحد البنه وحد البنه. عمري اللي حلفت لكم على وصفه، بالك حلفت لكم على وحده ولا زوج، بصح هاد الوصفة حنحلف لكم عليها. والله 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 جاو فيهم وحد البنه. قال نقول لك اختي تديري، نسمو بالله، بسم الله، نصلوا على النبي محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. صلي على النبي خيتي. هنايا الحيلة الاولى غادي نبدو بها هي تشكشوكيشن، التشكشوكه بالتمر باه تجيك ناشفة وشابه. غضبت شحال تاع بصل، رحيتهم في ال hachoir، رحيتهم رحيه زعما شابه. كنت دايرة قطرة زيت في المقله وزدت رحيت حبه طوماطيش كبيره، بلعت منها هذاك الراس الاخضر وقستها في ال hachoir ورحيتها ولات غير الماء، قستها فوق هذاك البصل ودرت عليها زوج مغارف طوماطيش تاع قوطي. انا درت ما ديروا غير مغرف، خاطر لي شريتها هذه غير الماء، تقول كاع ماشي طوماطيش. ها بنيه، درت هذيك زوج مغارف تاع طوماطيش ودرت الملح وفتته تاع الحرور، وتنقصوا كاع على النار وتخلوا التشكشوكه تاعكم طيب في غدا حتى تطيبوها كيما هكا ناشفه. تسحقوا تشكشوكه ناشفه، ما ديروهاش مزيته بزاف باش كي تبداو تعمروا في الخبيزات ما تشطنكمش. نجو للعجينه. انا هنا كنت درتها وكاع تعرفوني شحال من خطره نقولها لكم، كلشي نديرها زعما في ضربه، غير من نبغي هكا نستف لكم الفيديو. صايب، دروك نجو للعجينه. غادي تجيبي ال hachoir تحطي فيه كاس تاع السميد رطب، تبغي هنا hachoir تبغي يدك ولا mixeur. ça y est، ديري كاس سميد رطب وديري نص مغرف كبيرة تاع السكر ومغرف كبيرة خميره تاع العجين وكاس تاع الماء اللي يكون دافئ. تبلعي داك القوطي وتقعدي تطحني تطحني تطحني. ماشي حنا ما نسحقوش الطحين بصح في طوع نقولوا حنا هذاك السميد يتخلط مليح، نقولوا حنا مع هذاك الماء اللي يكون دافي، ما ديري حليب لا لحظة لا حتى حيه. هنايا كي تشوفي الحية تخلطت مليح، هاي تفرغي هذاك السميد وكاع ديري mixeur. انا قلت لك ديري mixeur في بلاصة ال hachoir، ولا ما عندكش روني بيدك وصاي، هذا مكان معليش. المهم ديري هذاك الحية ديريها في ليان كبير ولا بسينه ولا، وديري عليها 3 مغارف كبار تاع الزيت، خلطيهم غاية الغاية وتلمي بالفرينه. الفرينة تدي لكم واحد الكاس ونص تاع فرينه ومغرف صغيرة تاع الملح اللي تكون ممروطه ماشي معمره بزاف. كي نقول لكم مغرف صغيره، كاين مغرف صغيرة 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 وكاين مغرف صغيره، كم فاهمين؟ ولا ديروا غير نص مغرف ولا ديري كيما تسنى عينك ميزانك وصاي. انا دائما ندير بيدي. ها بنيه حبيبتي، تقط بهذيك العجينة. زعما هاد الوصفة تاع اليوم ماشي لا اقتصاديه، فاتت الاقتصاد، ما كان له تخمم، ما كان تقول ما عنديش ديك الحية، ما عندكش سميد في الدار، ما عندكش فرينه في الدار، ما عندكش هادو الصوالح normalement عندكم دائما يكونوا عندكم. غير هادو الصوالح كي تشرو سلعتكم اللي ما تقعدوش فيهم en panne، فهمتوا؟ قال الفرينه، قال السميد، قال هادو دائما هادو. شوفوا الظالم، ماشي نقول لك زعما روحي نهضر معاك، روحي خاطر من داك تفهموني بالمقلوب، انا نهضر تفهميها غلط، تقيسيها وتفهميها كي تبغي. ماشي كي نقول لك زعما اللي يكون عندك هادو الصوالح تبقاو تقولوا لي احنا ما عندناش الدراهم، احنا ماناش خدامين، وحنا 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 وحنا. ماشي شرط تكوني خدامه بيكون عندك فرينه وسميد في الدار. هادو الصوالح ما يتشروش بال paquet وما يتشروش بالكيلو، surtout الفرينة والسميد. عباكم بلي الفرينة والسميد هو حمار الركنه. الا الدار ما كانش فيها الركنه حامية بالفرينه والسميد، ماشي نقول لك ما هيش دار، بصح زعما كاش نهار من نهارات هكا طيحي ولا نقولوا حنا ما تلقايش حاجة طيبيها، ولا عندك الفرينة ترونيها ديريها خبيزات، عندك كيما هكا تخلطي فرينه وسميد راك تعمريهم، عندك ديري كي قال لك مش عارفه انا كاش مملحات بالبصل وطوماطيش، ديري بيتزا، ديري حرشه، ديري مبسس. هادو الصوالح هما اللي يشبعوا، فهمتي ولا لا؟ هاد الصوالح خاصهم دائما يكونوا عندك في الدار. هادو ما يدخلوش مع السلعة تاع السيمانة وما يدخلوش مع السلعة تاع الشهر، هادو يقعدوا لكم 6 شهور 7 في كيما انا نشري بالشكاره من ما الاخرش بزاف يا ربي كاس، ولا نشري تاع شكاره تاع كاع طولها تاع 10 كيلو السميد، 10 كيلو شكاره متوسط نشري 10 كيلو، ورطب 10 كيلو، والخشين تاني نشري تاع ال paquet من داك، surtout كي نخدم اشهار تاع النخلة وكاع. الفرينة تانيك نشري كيما هكا تاع 10 كيلو نخدم بها كل يوم، كي تجيني تاع خدمة هكاك اشهار وكاع تاع النخلة مخليتها على جهة. المهم هذه دخلت كي قالك في النظام تاع الدار. بصح كيما نتوما خاصكم 10 كيلو سميد، 10 كيلو فرينه، 10 ديروها في الركنه، ديريها في الركنه ونسايها. ها كيما وصفه تاع اليوم راهي اقتصادية. اش تديري بالتما؟ ديك العجينة ترونيها، قلت لكم تديكم كاس ونص فرينه في كاس سميد رطب تخرج لكم 6 خبز، تبغي تزاودي زاودي في العبر. هيا اش ديري ساعة وتروحي ديك العجينة تخسري لها خمورها، تقضبيها تقسميها على 6، هي 6 بصح غادي بعد تخرج لك 7، دوك تفهمي عليه. من بعد تبيزيهم. باش طيقي كي تعمري الحبة وتخليهم ينزلوا شوية يريحوا. كي تشوفوا نقولوا حنا ريحوا دوك الخبيزات، ديري الطاجين تاعك فوق النار ونقصي كاع على النار، وجيبي هذاك الخبزة كيما هكا حليها في السميد رطب كيما راني ندير، خاص العجينة تجي فوق السميد. هذا زعما نوريكم في الفرماج، هذا هو راني ندير فيه من الداخل. وتحطي هذيك الشكشوكه، قصت عليها هنا كنت حاله حبه طون تاع طوماطيش، قصتها عليها كيما هكا من الفوق، ودرت عليها فتة فرماج تاع نابولي، وتبلعي بلعي مليح شغل راك نقولوا حنا pliez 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 وبلعي. هذاك الزايد هو اللي غادي يخرج لك الحبة السابعة. لو حنا الزايد تاع الحبة الاولى والزايد تاع الحبة الزاوجه والثالثة وراه تلميها كاع وتخرج لك الحبة السابعة، سمعتوا لي عندك 7 حبات. وهنا كي تقعدي تقرصي فيهم في طول الحشو ما يخرجلكش، على بها قلت لكم الحشو تاع الشكشوكه خاصة يكون ناشف، ما يكونش مزيت بزاف باش ما تخرج لكمش وما تقبلكمش العجينة. هاي تبداي تقرصي في الحاشية هذاك باش تروحي للوسط، خاطر كنت تدركي direct في الوسط الحشو يخرج. صاي فهمتي؟ ها شوفي كي راني ندير، راهي باينة ساهله ماهله ما خصها والو. خبيزات كيما هادو ملاح للبحر، إيه تعرف في قدام البحر، ولا غزيتي معاهم الرملة تفوتيها، هذاك هو الشان تاع البحر. خاصك كي تضربي هكا عضه تفوتي معاها حبيبات تاع رملة وتروحي تشلي بكاس ليموناد. نقول لك حاجة، هاو تقولي قلت لك وحده بعدا، انا وحده من الناس دروك شوية زعما قلت لك وحده برد وكاع والقلب برد، ما نكذبش عليكم. بصح مي كنت على ديداني يقول لك شحال في عمركم عبد النور، وك مين داك تفوتي غير شهوره وتبداي تكرهي في الصوالح. بصح زعما غير نقول لكم خبيزات كيما هادو ملاح للبحر، يشبعوا، وديروهم حتى مشروع، ما تحقروش الحية، ديريهم حتى مشروع، ديريهم هكا نقولوا حنا خبيزات بيعيها ب7000 1400 وبصل وطماطيش والطون، ولا درتيها باللحم الداخل 20 100. خبزه راهي معمره وبنينه غير تعبها شحال. حنا انت ما ديري خبزه ما تعدش كي قالك غير السلعة، هي ديك الوقفة تاع الحمى ولا كي وقفتها والعروقات والعصابه والزقه وخر انت فوت من هذاك، بعدين هما يخلصوك عليها 5، هذيك 5000 غير وحدها تاع التواغ، و5000 غير تاع الوقاف. ها والله نخيتك الله يحسن عاونهم. والخبزه كي مرة وكي مرة وكي مرة، الله يحسن عاون اللي راه كي قال لك كان عمره في دو الشموسات كي نسكر رجال، والله العظيم هي حياة سهلة. راكي تشوفي كي راني ندير، ها هي كنت تعرفي كنت نخبر فيك الخبيزات هادو، حنا غير دخلنا في المشاريع ما هادو تاع الصح وبصح تاع بحر. خايتك وتقابلي الشط وتخلي هذاك لا الموجه تضربك في الكرع، قال تضربي وانا راني نضرب في خبيزات تاع ام عبد النور. ديروهم وصوروهم في البحر وارسلوهم لي، خلوني نتمنظر غير من بعيد. هذا سميد رقيق صاي. هيا هنايا شتا درت، خليتهم كي عمرتهم وليت نعمر 3 4، نخليهم يخمروا شوية على جهة وهما معمرين. من بعد تروحي طيبيهم في الطاجين، النار تكوني منقصت لها شوية، غير تشوفيهم حكموا رواحهم قلبيهم. هما انا راني باغيتهم نقولوا حنا يتبومباو. اشتا درت، جبت ال chalumeau. ال chalumeau ماذا بكم كل واحد يكون عنده chalumeau في الدار، خاطر قلت لكم شحال من خطره تسحقوه، ديروا به نوران، ديروا به مطلوع، ديروا به هذاك البطبوط، ديروا به كيما هكا خبيزه، تشوفي غادي يتنفخوا. غادي كي تبداي تقلبي نقولوا حنا وتعاوني فيه بال chalumeau يتنفخوا يجوكم ما شاء الله. اذا اللي سقسيتوني عليه خلصته وقيله 170 ولا المهم ما فاتتش، ماشي فايته 200، لا ماشي فايته 400 100، هذيك هي سمتو. بصح مليح زعما ماشي خسارة، تصيبيه يعطيهولك به بالقرعة تاع الكاس غير صغير، تعمريها هكا وحدك في الدار. ها هي خايتي هذه هي، وهذا هو حطيت لكم امبارح في story غير بالتصويره كيما هكا وشاهدكم. ديريها اليوم العشاك ساهلين ساهلين ساهلين، ويجوا قلت لكم بنه تاع محاجب، style تاع محاجب، تعرفوا واحد البنه جات فيهم والله على ضمانتي. ديروهم ودعوا لي وفرحي العمر، لا باغي من والو، غير تقولي لي ام عبد النور كي نفرح وكي ندخل هاد السعادة في قلبي. قيسي كي قالت لكم مع شكون هذوك اللي يقولوا طيشي، قيسي من بالك، تكالماي، ما كديري كيما دير نوال الا سموك رقيه قالت تكالماي رقيه تكالماي رقيه تكالماي تكالماي رقيه، كيما هكا كالمي روحك بروحك، خاطر ما كان اللي غادي يكالميك، ما كان اللي غادي يحك لك كتفك ويقولها مال، يقول لك مالها خيتي، ما كاين اللي يقول لك شتا راه خاصك، ما كاين اللي يقول لك جيبك راه عامر، ما كاين اللي يقول لك راكي جيعانه. يا اختي عمرك، يا اختي عمرك، ثم عمرك، ثم عمرك. حوسي على عمرك وبغي روحك، بعدك يولي يبغوك الناس، خاطر الا كرهتي روحك الناس ما راهمش رايحين يبغوك. قيمي روحك باش يقيموك الناس، الا ما قيمتيش روحك الناس ما راهمش رايحين يقيموك. الا كي باغية الناس تبغيك كي قال لك كاع، ممكن نقول لك الناس دخليهم كاع بالفاميليا بكلشي، الا كي باغيتهم يبغوك بغي روحك. كي نقول لك بغي روحك ماشي تتكبري وديري الشيكي، ياه لا ماشي الشيكي ولا فريم. بغي روحك، قال حنا خدمي على روحك، ما تضحكيش بزاف، ما تكثريش الهضرة هكا تاع البساله بزاف، كيف فاهمه، ما تدخليش هكا غير من كان دخليه لدارك غير هكا. كل واحد عند حدو وانت قعدي عند حدك، قيمي روحك يقيموك الناس، وبغي روحك يبغوك الناس. هذه هي خبيزات كيما هكا مع كويس ليمونه، تروحي ترفدي وليداتك كي قال لك وتروحي تقابلي البحر، الدنيا وما فيها. واش جاب كي قال لك خبيزه قدام هذه قدام البحر كيما هذه؟ الماما راه السعادة. انا قلت لك الماما راه السعادة تاعك صنعيه غير وحدك في ال couloir، هذاك هو الممر تاعنا. الى ربي كتب لنا ممر السعادة كاش بلاد من بلدان ولا عمره ولا حجه ان شاء الله، والبركة على الحجاج ان شاء الله، ربي كاع يفرحهم على هلا. ياه ايا ديريهم وبصحة خالتي، وعلى بالي بلي غادي يعجبوك، وعلى بالي بلي غادي تهبلي عليهم، وعلى بالي وعلى بالي وعلى بالي. ايا تهلاي في روحك خالتي، ونتلاقاو في ساعة خير ان شاء الله، وبسلامه حبيبتي.